شوف العبرة دي. فحكيت هواي عبره ونيتي الحسين. لحد ما بدأوا يتهموني بالحاد. الله. مولاي انا مو ضد اللي يلطمون، قبل لا نلطم خل نعرف ايش راد. الله. حسين القال طالع لاجل الاصلاح وما يرضى الحكم بيدين فساد، ونوهت على سلبي يصير كل عام. اعوفه شلون؟ من نعوفه يزداد، اذا اسكت نظل وما نقول له غلطان، الغلط راح ينتشر وتتقبله العباد. بتشابيه العصر خل ننتبه زين، ما نخلي احنا ثغرة فرح الاحقاد. اللي بروح الشمر، اللي بروح الشمر من لبسه الحسين، ولا حرمنا نلبسه هدوم سجاد. الصيت افضل صديق نلبسه عباس، والحركون نختاره من الاجواد. ومن يمثل رقيه؟ من اللي ينطيك بنت قباله تنزف ما مش ضماد. وهي كان اللي قلتها قبل لا نزور وننصبها المواكب ونطبخ الزاد بالزنجيل، قبل لا نضرب ظهور نخليهن قيود بايد الاوغاد. الله. نطلع ضد يزيد العصر ونروح نعلقهم اعدام بوسط بغداد. الله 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 الله، صح لسانك. شكرا جزيلا. سعيدة جدا بلقائك. أنا اتمنى سعيد. ان شاء الله.